دراجون رايدر. رائد، حسن، وليد، هاي أغنية زي ما انت عارف يعني برج بابل اشي حدث تاريخي وكليتنا بنعرف موضوع توحيد اللغة وكيف انسخط البرج وكيف حاولوا يتحدوا يعني قدرة الإله أو اشي زي هيك. فهي يعني تعتبر من تراث العراق، مش غريبين عنا يعني عارف يعني تعتبر من تراث العربي. وليد، قولي عن ستايل الباند. ستايل الباند تقدر تحكي هيفي ميتال أو باور ميتال أكتر كمان. إيبك النيم تبع الباند دراجون رايدر. هلا بعطيك معاني كتير طبعا. إيش حتعزف والله؟ تاور في بابل. أوكي يلا نجمجم. يلا نجمجم.